Audio Jungle. Salam alaikum, في la partie numéro 2 من la correction d'examen d'algèbre et mathématiques financières. كنا درنا في la première partie يعني البارتي ديال l'algèbre. دابا ندوزو la partie ديال maths fin. La question 9 قالنا quelle somme faut-il placer à intérêt simple au taux de 6% pendant 50 jours pour rapporter un intérêt de 300 dirhams. Donc les informations عندنا le taux, عندنا les jours, عندنا l'intérêt. وحنا خصنا نقلبو على الكابيتال. Donc la formule de l'intérêt اللي هي الكابيتال فوا لوطو فوا لا ديغي على 36000 منها غادي نجبدو يعني الكابيتال. دونك كابيتال غادي يساوي 36000 لانتيغي على لوطو فوا لو نومبر دي جور. دونك ملي نعوضو يعني كالكول ديراكت غادي نلقاو 36000 درهم. دوزو لا كيسيون نيميرو 10 قالنا ان كابيتال سي est placé à un intérêt simple au taux de 5% au bout de 2 ans. La somme totale est récupérée et placée de nouveau à un intérêt simple pendant 3 ans, au taux de 8%. La valeur acquise par ce nouveau placement s'élève à 20 460 dirhams. Calculez la valeur de capital. Donc voilà la question اللي كانت شوية كتبغي تركيز. دونك يعني نحاولوا نشرحوها بشوية. يعني واحد الشخص عنده واحد الكابيتال مشى دار ليه واحد البلوكاج ديال المدة ديال عامين. فوالا ملي دار ليه بلوكاج لمدة ديال عامين استافد من واحد لانتيغي. فوالا يعني انت ملي كتبلوكي فلوس كتربح لانتيري يعني في الاخر ديال المده كتربح لانتيري، وهما اش كيرجعوا لك لانتيري اللي تربح نتايا في الاخر ديال المده بليس الكابيتال اللي كنتي بلاسيت يعني لا فالور اكي. دونك فوالا يعني لا فالور اكي اللي ربح من البلاسمون الاولى يعني توتالمون ريكيبيري وعاود دار البلاسمون يعني لا فالور اكي كامله اللي ربحها يعني ماشي اللي ربح يعني لا فالور اكي اللي شنو هي الكابيتال بليس لانتيري. داروا واحد البلوكاج لواحد الكابيتال لمده ديال عامين ربح منه واحد لانتيري. دونك لانتيري بليس لا كابيتال هو لا فالور اكي يعني عاود دار ليها البلاسمون هي يعني الفالور اكي عاود دار لها هي البلاسمون. دونك مثلا بحال هكا عنده واحد الكابيتال اللي هو 20 درهم دار ليه يعني بلوكاج تا هو عامين ربح منه 5 دراهم. دونك يعني في الاخر اش يعطيو 5 دراهم زائد 20 درهم اللي كان دار لها البلاسمون المره الاولى يعني دير لا فالور اكي يعني 20 زائد 5 اللي 25 درهم. هاد 25 درهم كامله يعاود يدير لها بلاسمون هي المده ديال 3 سنين في واحد لوطو ديال 8% يربح منها مثلا 20460 درهم. دونك هما طالبين منك تجبد لا كابيتال يعني الاول اللي دار ليه البلاسمون. يعني من هنا غادي يعني غادي تبقى لاعب بلي فورميل حتى تلقى الكابيتال اللي وقع ليه البلاسمون المره الاولى ماشي الكابيتال اللي وقع ليه البلاسمون المره الثانيه، حيت الكابيتال اللي وقع ليه البلاسمون المره الثانيه هو لا فالور اكي اللي حصل عليها من البلاسمون الاول. دونك فوالا البروميير بلاسمون الكابيتال عندنا فيه ان كوني وعندنا لوطو اللي هو 5% ولا ديغي اللي هي 2 ans. دونك فوالا لا فالور اكي من الكابيتال سي اللي هو انكوني هي سي بليس لانتيغي. فوالا في الدوزيام بلاسمون الكابيتال اللي دار ليه البلاسمون في الدوزيام بلاسمون راه هو لا فالور اكي من الكابيتال سي ودار فواحد لوطو ديال 8% ولا ديغي ليا 3 ans. دونك فوالا يعني نقدروا نجبدوا لا فالور اكي ديال الكابيتال سي بريم اللي رمزت لينا سي بريم اللي هو لا فالور اكي من الكابيتال سي اللي هو سي بريم بليس لانتيغي. دونك فوالا من هنا يعني نقدروا نجبدوا سي بريم حيت عندنا لا فالور اكي من سي بريم اللي هي شحال عطينا ليا 20460. فوالا سي بريم بليس لانتيغي. دونك سي بريم بليس لانتيغي اللي تنعوضها بسي بريم فوا طو فوا ان على 100. من هنا نعملو بسي بريم غتولي هي لا فالور اكي من كابيتال سي بريم على واحد بليس لو طو فوا ان على 100. دونك لا فالور اكي من الكابيتال سي بريم اللي هي 20460 حيت قالنا يعني في البلاسمون الثاني يعني يحصل على واحد لا فالور اكي اللي القيمه ديالها 20460 على واحد بليس يعني لو طول اللي طبق اللي هو 8 فوا 3 على 100 غتعطينا 16500. هاد 16500 راه قلنا شنو هي، راه هي سي بريم والسي بريم قلنا شنو هو لا فالور اكي من الكابيتال سي. دونك ملي حصلنا على 16500 نقدروا نرجعوا يعني في البروميير بلاسمون باش نجبدو الكابيتال. دونك لا فالور اكي من الكابيتال سي هي الكابيتال سي اللي وقع ليه البلاسمون بليس لانتيري اللي حصلنا منه. دونك حتى هو نعملو هنا بالسي يعني غادي تولي عندنا لا فالور اكي من الكابيتال سي على واحد بليس لو طو فوا ان على 100. وغادي نعوضو عندنا لو طو هو 5% بلا ديغي لي 2 ans. وعندنا لا فالور اكي من الكابيتال سي اللي لقيناها هي 16500.
يعني في الاخر غادي نحسبو غنلقاو 15000 درهم. دونك فوالا يعني راه واحد الكابيتال دار ليه واحد البلوكاج، ربح منه واحد لانتيري. دونك يعني ديك لانتيري اللي ربحها بليس الكابيتال اللي كان دار ليه بلاسمون كامل عاود دار ليه بلاسمون اخر وربح منه. دونك بقينا نلعبو غير بلي فورميل تعجبدنا. ندوزو لا كيسيون 11. قالك un capital C est placé à un intérêt simple au taux de 10%. Au bout de combien d'années l'intérêt produit par ce placement sera-t-il égal à la moitié du capital. فوالا يعني بغاو l'intérêt اللي هي لا فورميل ديال هادي خصها تساوي النص ديال الكابيتال. يعني يعني الانتيري اللي غادي يربحها تكون كتساوي يعني النص ديال الكابيتال ديالو. دونك فوالا يعني غنبقى خدام غير بهاد الطرف، يعني عندي هادي كتساوي هادي كتساوي هادي. دونك غنخدم غير بهاد لا فورميل كتساوي 1/2 سي. دونك لا لاحظنا كاينه السي هنا في البسط وكاينه السي هنا في البسط، دونك نقدروا نختزلوها. غتبقى عندي لوطو فوا ان على 100 كتساوي 1/2. دونك انا خصني نقلب على لا ديغي، يعني ان كتساوي 100/2 في لوطو، ولوطو عندنا دونك نعوضو كالكيل ديريكت تلقاو 5. دونك هاد لا كيسيون يعني فايته معاوده في شي اكزام بحال ما كيبقى يلعب لك غير بلي فورميل. يعني حاول غير يعني تقرا لا كيسيون مزيان قبل ما تجاوب عليها. La question 12, à quel taux trimestriel a été placé un capital de 8000 dirhams qui en 150 jours a rapporté 300 dirhams d'intérêt. Voilà, le capital, يعني donc هاد la question شنو طالبين منا نجبدو لو طو تريمستريال. دونك يعني فما تبالك بحال هاد لا كيسيون خدمتها بلا فورمي ديال لانتيغي عادية. يعني انا حطيت لانتيغي كتساوي يعني الكابيتال فوا لو طو فوا لا ديغي على 36000 يعني 36000. مي هنا غادي نجبد لو طو عادي، غنجبد لوطو اش نلقى كيساوي 36 في اي على سي في جي. دونك لا عوض غيلقى 9%. هاد 9% هاد لوطو راه انيال، يعني لوطو انيال ديال هاد البلاسمون راه هو 9%. دونك من هنا نقدر نجبد لوطو تريمستريال. لوطو تريمستريال هو لوطو انيال على 4. دونك لوطو انيال اللي حسبتو لي هو 9% قسمو على 4 تعطيني 2.25%. كون طلبو الطو منسيال غنشد لوطو انيال على 12، كون طلبو الطو سيمستريال غنشدو لوطو انيال على 2. ندوزو لا كيسيون 13. قالنا un effet de commerce de valeur nominale de 82 000 dirhams échéant dans 108 jours est escompté aux conditions suivantes. Le taux d'escompte est 13%, la commission de manipulation est 2 dirhams par effet, TVA 7%, ou قالنا tenir compte d'un jour de banque. La question تابي منا calculer la valeur nette de cet effet. La valeur nette de l'effet هي la valeur nominale moins l'agio. دونك خصنا نحسبو اول حاجه لاجيو. لاجيو هو ليسكونت بليس تي في ا بليس الكوميسيون. نبداو اول حاجه في لاجيو اللي هي ليسكونت. ليسكونت هي لا فالور نومينال ديال ليفي فوا لو طو فوا لا ديغي على 36000. دونك نعوضو هنا عندنا جميع لي زانفورماسيون. مي لي جور عندنا هنا 108 غنزيدو واحد لو جور دو بونك حيت قالوها لينا، دونك غنديرو 109. دونك غادي نحسبو كالكيل ديريكت غنلقاو يعني 3225,61. دونك يعني هذا هو ليسكونت. ندوزو للتيفيا. التيفيا هو ليسكونت بليس الكوميسيون، وداكشي اللي خرج لنا نضربوه في لو طو ديال التيفيا. دونك عندنا ليسكونت هو حسبناه بليس يعني الكوميسيون اللي هي 2 درهم باغ افي. يعني هادي راه يعني هاد كلمة باغ افي يقدر يلعب بها في ليكزام، يقولك هنا الكوميسيون دو مانيبيلاسيون اللي هي بحال 15 درهم باغ 2 افي، وانت عندك غير افي واحد دونك غتاخد غير 15 على 2 يعني 7.5، 7.5 دراهم ديال كل اف. دونك هاد الكلمة يقدر يلعب بها. دونك فوالا يعني ليسكونت بليس كوميسيون المجموع ديالهم نضربو في 7% اللي هو لو طو ديال التيفيا. دونك تعطيني 226.07. دونك حسبنا ليسكونت وحسبنا التيفيا. دونك لاجيو ساهل دابا. دونك هو ليسكونت اللي حسبناه بهاد المونطون بليس التيفيا اللي هي هاد المونطون بليس الكوميسيون اللي هي 2 درهم. دونك هذا هو المونطون ديال لاجيو. دونك لا فالور نيت هي الفالور نومينال موان ليسكونت موان لاجيو عفوا. دونك هذا هو القيمة ديال الفالور نيت. ندوزو لا كيسيون يعني دونك هنا وقيلا سالا يعني l'exercice 3. Dans l'exercice 4 قالك dans ce qui suit on suppose que le taux annuel est 12% et on considère les deux effets suivants. عطاونا l'effet 1 اللي الفالور نومينال ديالو و l'échéance ديالو، و l'effet 2 تا هو لا فالور نومينال ديالو و l'échéance ديالو. في la question 14 قالنا calculer la valeur actuelle de l'effet 1. La valeur actuelle de l'effet 1 هي la valeur nominale ديالو moins l'escompte. دونك l'escompte 1 اللي هو الفالور نومينال فوا لو طو فوا l'échéance على 36000. دونك عندنا 8400 فوا 12%
فوا يعني 25 جور على 36000. دونك هادي هي 70 درهم هي ليسكونت. دونك لا فالور اكتيال هي 8400 ناقص 70 درهم هي 8330. دوزو لا كيسيون يعني 15 قالنا si on remplace l'effet 1 par un autre effet les valeurs nominales ديالو 8300 درهم quel serait le nombre de jours à courir de l'effet remplaçant. كيف قلنا يعني هنا هاد لا كيسيون ديال ليكيفالونس دي كابيتو. في ليكيفالونس دي كابيتو راه كيسولك على ثلاثة الحوايج سوا يعني لو نومبر دو جور اللي باقيين يعني ليشيونس اولا لا فالور نومينال اولا لوطو. فهاد لوكا طالبين منا لو نومبر دو جور دونك غنحط لا فالور اكتيال ديال ليفي ان اللي باغي نرومبلاسيو خصها تساوي لا فالور اكتيال ديال ليفي اللي غادي نرومبلاسيو به. دونك فوالا لا فالور اكتيال هي لا فالور نومينال موان ليسكونت. دونك لا فالور نومينال ديال ليفي ان موان ليسكونت ديال ليفي ان خاصو يساوي لا فالور نومينال ديال ليفي اللي غنرومبلاسيو به موان ليسكونت ديال ليفي اللي غادي نرومبلاسيو به. انا كنقلب على لو نومبر دو جور اللي باقا لهداك ليفي اللي غادي نرومبلاسيو به. دونك يعني ليسكونت هنا في لا فورمول ديال ليسكونت هي لا فالور نومينال فوا لو طو فوا يعني النومبر دي جور. دونك لو نومبر دي جور كاين هنا في هاد الفورمول ديال ليسكونت ديال لي في اللي غادي نرومبلاسيو به. دونك هاد الاو غادي نخليها في بلاصه ليسكونت نخليه في بلاصه واش الاخر ندير بلاصه اخرى. دونك فوالا غادي ندي هاد موان او غندي هاد الطرف ونجيب لا فالور نومينال موان ليسكونت ان لهاد الطرف مع تغيير الاشاره. دونك هادي كانت موان او ملي غتجي هنا غتولي او وهنا غتبقى لا فالور نومينال ناقص لا فالور نومينال ان ناقص ليسكونت ان بليس ليسكونت ان حيت كان موان ملي غيجي هنا غيولي بليس. دونك فوالا يعني هادي لا فورمول اللي حصلنا عليها في الاخر. ليسكونت هو لا فالور نومينال فوا لو طو فوا جي على 36000 وهنا مبدلنا والو. دونك فوالا من هنا خاصنا نجبدو جي غتساوي 36000 عامل لهادشي اللي هنا الفوق مقسوم على لا فالور نومينال فوا لوطو. دونك جميع المعطيات عندي ملي نعوض غنلقى 60 يوم. في la question 16 قالنا si l'effet 1 et 2 sont remplacés par un seul effet échéant dans 72 jours quelle serait la valeur nominale de l'effet unique. هنا قالك إلا رومبلاسينا l'effet 1 plus l'effet 2 رومبلاسيناهم بجوجهم بواحد l'effet unique اللي عطاونا يعني ليشيونس ديالو غيكون هنا 72 جور قالك شحال غتكون لا فالور نومينال ديال هاد ليفي. دونك عاوتاني كيسيون ديال ليكيفالونس دي كابيتو فهاد لوكا طالبين منا نجبدو لا فالور نومينال. دونك فوالا غنديو لا فالور اكتيال ديال ليفي اللي غادي نرومبلاسيو به خاصها تساوي لا فالور اكتيال ديال ليفي اللي غادي نترومبلاسا وغادي ترومبلاسا ليفي 1 و ليفي 2. دونك لا فالور اكتيال ديال ليفي 1 بلس لا فالور اكتيال ديال ليفي 2 خاصها تساوي لا فالور اكتيال ديال ليفي اللي غادي نرومبلاسيو به. دونك فوالا ولا فالور اكتيال هي لا فالور نومينال موان ليسكونت. لا فالور اكتيال 1 هي لا فالور نومينال 1 موان ليسكونت 1 بليس عاوتاني لا فالور اكتيال 2 هي فالور نومينال 2 موان ليسكونت 2. هادي ديجا حنا حسبناها في لا كيسيون اللي كانت قبل كيسيون يعني 14 اللي هي 8330 بليس هنا تاني نقدرو نحسبو لا فالور نومينال 2 اللي هي 12000 موان ليسكونت اللي هو يعني لا فالور نومينال هي 12000 فوا لوطو اللي هو 12% فوا ليشيونس ديال ليفي 2 اللي هي من 36 يوم على 36 غتعطينا 11856 بليس 8330 خصها تساوي لنا لا فالور نومينال موان ليسكونت. حنا من هنا خصنا نجبدو لا فالور نومينال دونك نعوضو بعدا لا فورمول ديال ليسكونت باش نعملو غتولي عندي لا فالور نومينال عامل لواحد موان لوطو فوا جي على 36000 كتساوي 8330 بليس 11856 اللي هي 20186. دونك لا فالور نومينال غتساوي يعني 20186 مقسومة على هادشي اللي عملنا به. دونك وهادشي لوطو عندنا هو 12% ليشيونس ديال لي في اللي غادي نرومبلاسيو به اللي هو 72 يوم على 36000 ونعوضو غنلقاو 20682.38 حاطين في ليكزام يعني ماجورا هاد السبعة.